بسم الله الرحمن الرحيم. تم القبض على الفسفوس غسان الفارس من بلدة جبا. ايه يا غسان؟ نعم. مين اللجان الشعبية اللي مسلحين عنكم؟ اللجان الشعبية خالد حمادة ووليد حمادة ومحمود عكاش الحوراني. ايوه. و محمود عكاش الحوراني وابو درويش. ابو درويش. ايه كمان. مسلحين هذول؟ لا، كانوا يجتمعوا مشان لجان شعبية. وين يجتمعوا؟ عند خالد حمادة. بالبيت؟ ايه. خالد حمادة مسلح؟ كانوا يجتمعوا على اساس انه مشان ايش؟ ايوه. مسلح ومسلح الله مع بعض. بس. طيب. وعلي نجم ورندا. ايه. شو هذول؟ علي نجم من مفرزة الكوم. هذول على مفرزة الكوم. ايه، مفرزة الكوم، يعني فراس عصا. كانوا يخبروا على فراس عصا وعلى مفرزة الكوم مباشر. ايه. حلو. مسلحين هذول؟ علي نجم مخابرات مسلح. بالمخابرات. ايه. شو رتبته؟ رقيب اول. رقيب اول بالمخابرات، وين بيخدم؟ بالقسم الكوم. زبيدة. نعم. شو وضعه؟ زبيدة مخبرة كمان. مخبرة لمين؟ لعلي نجم، ما هو جوز اخته بصير. جوز اختها. ايه، جوز اختها. مخبرة لوين هي؟ لعلي نجم. لعلي نجم. ايه. ورويدة محمد حوراني. ايه، لأبو حيدر. لأبو حيدر مباشر. ايه. منى. منى حمادة. كمان لأبو حيدر. كوكب أبو خالد. أمها بتصير كمان لأبو حيدر. كمان لأبو حيدر. مين في كمان بعد؟ هذول اللي هيك أكثر شيء بيتعاملوا؟ هذول هم. هذول هم. ايه. وأنت؟ أنا شو يعني؟ مع مين كنت تتعامل؟ والله ما تعامل مع حدا. من سنة؟ والله ما تعامل مع حدا، يلا وكيلك. أبدا؟ لا والله. ومع أبو حيدر شو علاقتك؟ ما في علاقة، ما له علاقة فيه. أبدا؟ لا والله. ما مسكت حدا؟ لا لا والله العظيم. وأبو ربيع؟ أبو ربيع، أبو ربيع محمد العر؟ أي. إيه، أبو ربيع كان يقف على الحاجز. شو يساوي؟ هو يوقف على الحاجز هناك، كأنه هو يعني هو المسؤول. أكثر شيء. إيه، عدة مرات من هناك يكون هو يفتش عن الهويات هو. أيوه. مخبر يعني هو؟ نعم. هو مخبر شيء؟ عم بقول لك كان يوقف الحاجز. إيه، لمين هو يخبر أكثر شيء؟ أكيد بالفعل. بس ظل مع يعني أبو حيدر أكثر الأحيان دوريات أبو حيدر. محمود عكاشي شو؟ محمود عكاشي هذا كان يجتمع مع بيت خالد، بيت خالد حمادة. أبو عمر. كم واحد هن هذول اللي بيجتمعوا؟ هم 7 أو 8 كانوا اجتمعوا. 8 كانوا اجتمعوا. 8. إيه.